عمو شو اسمك؟ سراء بنت الجنوب. والنعم. بنت الشيعة. شنو اسمك انت؟ أنا اسمي زهراء. زهراء والنعم. شنو عشيرتك؟ عشيرة أجبور. انت وين هسه احنا بيا مكان؟ احنا هسه بالقتال بالحشد الشعبي. عافية عافية والنعم والله. شو تسوين الداعش اذا جوك؟ والله ما يظل منهم شل منهم ما يظل ان شاء الله، وعن قريب ان شاء الله النصر قادم ان شاء الله. ايش قد عمرك بابا؟ أنا 10 سنين. 10 سنوات. شو تقول لي للذول اللي ما يقاتلون داعش؟ ما يقاتلون داعش جبناء، القاعدين بالبيت جبناء هذول. احنا كنا مو جبناء، جايين نقاتل داعش حتى اخر نفس لينا نقاتل داعش. والحشد الشعبي؟ الحشد الشعبي ويانا ويقاتل داعش، وان شاء الله ما نخلي شبر من ارض العراق بتنجس نجس الكلاب الدواعش. منين؟ أنا من الشرقاء، من صلاح الدين. شنو عشيرتك؟ عشيرة جبور. والنعم والله. شو تقولين لأهل الرماد اللي انهزموا وعافوا بديرتهم؟ اللي انهزموا وعافوا بديرتهم هذول جبناء، اللي ما قاتلوا داعش هذول جبناء. عيب على الزلمه الذي ما قاتل داعش، عيب والله عيب. واحنا جبور ونقاتل داعش حتى الموت. والنعم والله. والنصر قادم ان شاء الله. ان شاء الله.